احنا لنا باش رينيو صغار، باش نلعبوا معاهم شويه، bien sûr مش باش نحسنوهم احنا باش نرجعوه joueur كبير في séance ولا اثنين، لا بالعكس، باش نعطيوه يعني باش نعطيوه des conseils، نعلموه حتى على الحياة العاديه، مش كان في ال basket. Voilà، عندنا زاد l'événement اللي ديما ال côté humain، فهمتي؟ par exemple في لبنان عملنا مع اليونيسيف، مع réfugiés يعني نتاع سوريا. لنا باش نعملوا في حي التضامن زاد، باش نعملوا événement مع الصغيرات الغاديك مع بالتنسيق مع سفارة امريكا اللي باش تكون غدوه ان شاء الله. في ثم conférence de presse، كل شيء باش يصير قبلها زاد. Voilà، هذيك idée صغيرة vite fait على l'événement.